السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله كلامي ده هيكون بخصوص الصناعية في الورش، سواء في مصر أو في أي بلد. والورش طبعا هي الأساس قبل أي حاجة، يعني هي دي اللي طلع منها الناس اللي شغالة حاليا في التوكيلات وكلام من ده. أنا عايز أتكلم عن مكنة الصنفرة. بصراحة مكنة الصنفرة يا جدعان مهمة وجميلة، ولازم جدا المكنة دي تخش في قلب الورش، لأن هي ما شاء الله بتنجز شغل جميل. يعني في الاول خالص الموضوع عامل زي ايه، زي المكنه بتاعت التلميع. قبل مكنه التلميع الوضع كان عامل ايه، وبعد مكنه التلميع الوضع بقى عامل ايه، وكانت العربيه بتتلمع في قد ايه، ودلوقتي بالمكنه بتتلمع في قد ايه، والجوده عامله ازاي. مكنة الصنفرة زي كده بالظبط، انت شغال بايديك. لو دخلت بمكنة الصنفرة الوضع مختلف تماما، هتنجز بطريقة جامدة، ويكون معاك مكنة الصنفرة اللي هي الترددية دي، ويكون معاك مكنة اللي هي المدارية العشوائية. ما شاء الله يعني شغال، ربنا يكرمك بالشغلانة، بتتفق عليها بسعر كويس وكل حاجة. لكن يعني الحسنة بتاعتها برضك بتروح يعني في الوقت، بتاخد وقت بدون مكنة الصنفرة. ربنا الحمد لله هو اللي بييسر وبيخلص الشغلانة، والحمد لله بنخلصها قبل وقتها وكل حاجة، وفي الوقت المطلوب يعني. لكن يعني بالمكنة سبب برضك ان شاء الله هتنجزك اكتر. العربية بتخش معلش ممكن عايز تنزل مقصورها، بيكون تنزيل مقصورها برضك يعني بيكون هم بصراحة وشيل ان الواحد ينزل مقصور العربية وكده. هي اللي هيكون افضل ليك يعني المكنة الكهرباء، مش هتعمل حمل على الكمبروسر، وهتشتغل انت بالمكنة الكهرباء، هتحط الفيشة وتشتغل على طول. وبالنسبة انت معجنة العربية برضك، بعد معجنة العربية الواحد بيشيل هم ان العربيه تتمعجن. ممكن لو عربيه مكسيه كلها ناخد فيها يومين صنفره او حاجه، انت بتخش بالمكنه بتخلص العربيه، يعني ان شاء الله تخلص معاك مكنه. انت شغال بمكنه هتلاقي في فرق طبعا ما بين المكنه وايدك. يعني المكن مع الوقت هيفرض نفسه، فانت كن من الاوائل وهات المكن دوت لك الوسيط اللي هو في الفيلر برضك هينفعك ساعتين 3 زمن تكون فردت الفيلر اللي على العربيه كله. ومكنه التلميع شغلها في تنزيل المكسور. يعني مكنه التلميع، انت لو جبت مكنه التلميع وحطيت القرص اللي هو السكوتش وحطيت قرص السكوتش عليها على مكنه التلميع، ونزلت بيه مكسور العربيه، هتصفي لك العربيه تمام لو عليها معجون، وهتنزل مكسور تمام قوي. انت هدي السرعه على الاخر وانت مركب السكوتش بصنفره 80 او صنفره 100 بتتباع هي عادي، ما تنزلش مكسور بايديك. العربيه انت ربنا كرمك عليها، متفق بسعر الحمد لله كويس، ما تضيعش الحسنه دي في الوقت اللي هيضيع في العربيه من تنزيل مكسور وصنفره معجون وكلام من ده. هات 9 واشتغل بيها، وما تجيبش اقل من 5. يعني هات 5 او هات 9، بس ال9 هتخلصك بالنسبه للشغل، هتفرد وهتنجز معاك بسرعه. وممكن يكون في كلام ان ال9 ممكن ما يكونش حاول الفيلر وكلام من ده. انت هات، ويعني هات ال5 وهات ال9 كويسه وصنفره المعجون، وهات ال5 اسحق بقى الفيلر ماشي. اوعى تجيب ال2.5 او ال3 او كلام من ده، اوعى تجيبها. ويا رب التجار وكده ينزلوا يوفروا مكن الصنفره ده بالكهرباء. في مكن كهرباء، لكن للاسف انا ما شفتهاش في مصر، ونفس الشكل بتاع الهواء حجمها صغير كده برضه كان كهرباء، لكن للاسف انا دورت عليها في مصر وما شفتهاش. وممكن انت تجيب يعني صديق ليا كلمني في الموضوع ده بصراحه، تجيب عادي المكنه العاديه اللي هي 2.5، وتعدل انت فيها في المدار بتاعها من جوه، تعدل فيها، تمسكها يعني هتحرف المركز بتاعها من 2.5، تبعده تخليه يعني ايه بخراط او حاجه، يخلي لك القطر الوسع بتاعها اكتر، بتاع 9 او حاجه، او يعني ما تخلوش اقل من 5. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.